السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم منتج جديد ديال كوسيدين. هذا المنتج هذا تيكون في الصيدلية فقط، يعني بينا غير نهضروا على هذا المنتج هذا. الناس اللي كتعاني مشاكل ديال الالتهابات الجلدية. بالنسبة لهذا كوسيدين هذا 2% ينتمي، يعني فهو مضاد حيوي كابح للجراثيم، يعني ينتمي من عائلة ديال الفوسيدانين. هذا الكريم ديال كوسيدين فيعني هو علاج فعال للالتهابات الجلدية البكتيرية اللي كتسببها بعض الأمراض وكذلك بعض البكتيريا. بالنسبة لهذا المرهم ديال كوسيدين فهو كيعالج لنا مرض القوبة يعني الجلدية، أو كذلك عدوى المكورات العنقودية الجلدية أو التسمم الدموي. بالنسبة لهذا المرهم ديال كوسيدين يتم تطبيق موضعي، يقدر نديرو واحد ال stérile، ال compresse stérile على حسب ديك البلاصة. أولا قبل ما نستعملوها ديك البلاصة خصها تكون نقية، يعني ديك السطح أو داك السطح المصاب تيكون نقي. وكذلك كنقومو بالاستعمال ديال هاد كوسيدين من 2 المرات في اليوم صباحا ومساء لمدة أسبوع كامل. فبالنسبة لهاد المرهم هذا ديال كوسيدين كيعتبر من les antibiotiques كما كتشوفوا. فبالنسبة لهاد المرهم هذا ديال كوسيدين فكيقيدو بزاف أطباء ديال الجلد، surtout الوليدات الصغار اللي تيكون عندهم هاد المشاكل هادو. فهو هاد الكريم هذا كما قلت لكم تتستعمل مدة أسبوع فقط، اللي تتكون في l'ordonnance تتستعمل صباحا ومساء. من بعد تتكون ديك المنطقة نظيفة خالية من الميكروبات وما إلى ذلك. بالنسبة لي هاد المرهم هذا كنستعملوه فقط استشارة طبية، خصنا أولا نشخصو ديك الحاجة عند فعلا طبيب ديال الجلد، عاد ديك الساعة نديرو هاد البومادة هادي. ماشي أي واحد غادي يديرها، حيت بالنسبة للالتهابات الجلدية تيكون فيها أنواع، وكذلك تيختلف على حسب ال traitement، على حسب الأطفال، ماشي هما الكبار وما إلى ذلك. بالنسبة لهاد الكوسيدين هذا، فقط خرجوا، هذه واحد الحالة فعلا لطفل عنده 7 سنوات، خرج ليه des traitements، à part هاد المرهم ديال الكوسيدين هذا. فبالنسبة لهاد الكوسيدين هذا كريم ديال 2%، le tube ديال 15 غرام اللي تتكون فيها، بالنسبة للثمن ديالها، دايرة 28 درهم في الصيدلية، تتكون فقط في الصيدلية، ما غاديش تلقاوها في ال parapharmacie ولا paramédical، فقط تتكون في الصيدلية. هاد كوكسيدين هادي اللي بحال هاد المرهم هذا تيكونوا في الصيدلية فقط كما قلت لكم، تيكونوا أشكال وأنواع، داكشي تيكون على حسب، بعض السميت تيكونوا مختلفين، ولكن تتكون فيهم نفس الفعالية. هذا ما كان بالنسبة لهذا الفيديو هذا. هذا الفيديو خاص اليوم هاد الكريمة ديال الأمراض الجلدية أو القوبة وما إلى ذلك.